وصلنا لهم. بيناتنا مي؟ البحيرة بيناتنا. ها؟ هسه يشوفونا 100%. هسه اشوفكم. هذاك هو قدامنا. لا يقول عنده منظار حراري، شوف يقول كم واحد بالسيارة. فوق الجبل. تصوير ممنوع؟ هذا ممنوع. عراقي؟ لا هذاك تركي. هذا جبل تركي صح. وهذا العلم. كله براس مراقب. يقعد دخول نهائيا. نهائيا ممنوع تعبر. نهائيا. حتى اردوغان طب حتى اردوغان يضربوه. ما في مجال. يعني هذا هو الحدود. هذا الحدود. شكرا شكرا. هاي الغيمه عمو هذيك الغيمه. اي عافية. اخر قرية بالعراق. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي اخر قرية شنو هي؟ بالعراق. شو اسمها؟ والله بس قرية اخر قرية، قرية اسمها اخر قرية. هاي اخر قرية اسمها اخر قرية بالعراق على الحدود التركية. ذيك الغيمه. اخوان هذا فلوك، هذا شنو اخر فلوك هذا؟ طبعا خلونا احكي جدفي.